شفته شفه شفه شفه، طلع طلع طلع، شوف يبي يشتري، شوف طلع طلع. ليه يا رجل؟ هذا تنزل حصني ما بادمي هذا. الا شوف اللي هناك، شوفه شوفه يمين الدبه، شوفه طلع طلع طلع، انتبه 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 انتبه. اي والله هذا هو. لا ابوك لا ابو من جابك. عليك توك ما شفت من الديب غير اللي انا جايك جايك. الخميس 6 من جماد الثاني عام 1436 للهجرة، 26 مارس 2015 ميلادي. وجه خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز ببدء عملية عاصفة الحزم ضد الحوثي المعتدي في اليمن عند الساعة 12 ليلا بتوقيت الرياض. تم تكليف فصيلنا بمهمة تطهير الجبل الغربي. كانت مهمتي أنا والمعززات اللي قدامي طير شالوة تقتصر على تصفية قناصة على التبة الجنوبية. شنب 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 شنب، انت وانت وانت، علي بالحرام انكم شلون، لكن علي ان قالها الله ما يجي الصبح الا تشوف العالم كذا كذا يرفرف فوق التبة. يا رجل وجهه مو غريب علي هذا، يا رجل والله اني شايفه، والله اني شايفه، والله يا نقي. تاخذني معكم طلاق، تاخذني وانا في ذا النخرة تاخذني، والله اني احبك، اقسم بالله اني احبك. حبك برص يا رجل، خرعتنا، حل عن سماي يا رجل، وين اخذك على اخر عمرك؟ ما يلون تهرج مع العالم انت، زي العالم والناس. انا بالحرام يا لاون اني يطيح عندك كذا قريب، اريد بتيس معلق السبطال. قسم بالله العيال مغبل ما في الا دق بذا المندي، تيس رايح تيس جاي، تيس رايح تيس جاي، مخبل قسم بالله العيال مخبل. ايه يا مرسعة مهمتي يا ولد سبتك، وهكذا المهيلة على المغربية، ومعاك التميرات اللي يحبن قلبك. وبعدين والله العظيم هذه ما هي سوالف، هذه سوالف تنقال هالوقت، شهويتنا يا رجل، والله العظيم ما ادري شلون قايل انت بعد، والله العظيم حركاتك هذه ما تخليني انت. طلع ربك بس يا رجل، طلع ربك. وانا اقول وانا شايفك، وش يقرب لك انك مساعد فالح، تعرفه؟ ايه يا رجال مساء الخير اخوي. ابو فالح اللي استشهد بالحد الجنوبي. الله يرحمك يا ابو فالح، والله انه نعم تحطه على الجرح يبرأ. ايه يا رجال اللي راح راح، والله انه مو بحسوب، لكني فقدته، والله اني فقدته. الله يهديك ذكرتني. وطن لا نحميه، لا نستحق العيش فيه. يعني ابو حيك مرجلك. لا ابوك لا ابو من جابك؟ وينه هذا من الصبح ترى غثنا، ما هي سالفه بلشبودنا، والله لو جيتك لغير اكفر بك كفر. ايه هذا ترى ما بقى الا هو، شفت الفتحه اللي براس دبه؟ ترى زابن فيها. ما قصت لك جربوع. الله أكبر لا دعانا الموت جينا جينا، الله أكبر كلنا فدوى التراب بلادي. يغدر بك. ضربة.